السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ مرحبا بكم في فيديو جديد. هذا الفيديو غنشارك معك المشتريات ديالي قبل رمضان. خديت هذا الكاس هذا، صراحة هاد الكيسان زوينين العصير، كيجيو زوينين هكا لشخص واحد. وخديت حتى هادو ديال هكا ديري فيهم سيكان، تعلقي فيهم سيكان، كاسكيطات، شيلان، اي حاجة. وخديت حتى هاد الطبيصيل هذا زوين، تقدري تستفي فيه مثلا التمر ولا الشباكيه اللي كان. وخديت حتى هاد المبخره، عجباتني، جات على شكل الهلال حيتاش غادي نستعملها كزينه رمضان ان شاء الله. وخديت حتى الفانوسات، وخديت بزاف ديال الحوايج هكا متعلقين برمضان. وخديت حتى هاد الفانوسه الكبيرة هذه فيها الصوت وكتشعل حتى الضوء. وخديت هاد المقبط هذا اللي كيهزو به البخور، حتى هو خديته. وخديت كل شيء في الذهبي، هذاك الشيء ديال زينة رمضان كله خديته تقريبا في الذهبي والبيض. وخديت حتى هاد المشطات هادو، خديتهم ب5 دراهم، جوج ب5 دراهم، صراحة زوينين رطبين عجبوني. وخديت حتى هادو ديال كتعلقي فيهم هكا شي حاجة، مثلا ديريها في الحيط تعلقي فيها شي طابلو ولا شي تصويره ولا شي حاجة. صراحة كيتشدوا مزيان، حتى هما 5 دراهم، فيها 6 د البياسات. وخديت هاد الشميعات هادو حتى هما 5 دراهم للشمعه، كيشعلوا بالضوء، زوينين. خديت 3، جوج بحال بحال وحده في البيض simple. وخديت هاد الليغات ديال الشقة، صراحة زوينين، عندهم لاستيك كيطلعوا على اليد كاملة باش ما كتفزقي ما والو، وزوينين يعني عمليين، والداخل ديالهم فيهم بحال القطن، واخا كتغسلي بهم الماعن ولا كتغسلي بهم شي حاجة ما كيدخلش الماء. وخديت حتى هاد الضواو هذا، هاد الخيط اللي فيه هاد الهلالات الصغار، حتى هو خديته لرمضان، كيشعل بالحجرات هو باش زوين كتشعلي بالحجرات. وخديت حتى هاد الشمعة هادي. وخديت حتى هاد الهلال هذا كبير وفيه هادوك الهلالات الصغار، حتى هو خدام بالحجره، كيشعل الضو بالحجره. وخديت حتى هادي ديال الايام، عدد الايام، كل نهار كتهزي داك الهلال وكديريه واش في النهار الاول الثاني الثالث حتى نهار العيد ان شاء الله. هنا غيسالي la vidéo ديالي، نتلاقاو في الفيديو الجاي. بسلام عليكم.